السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل الخوض في هذا الفيديو لدي ملاحظتان وتعقيب. الملاحظة الأولى تخص الأخ قاهر الرومان. لا تقل لي نهائيا وبتاتا أن قردان ليس له علاقة بمشكلتك. الملاحظة الثانية: من يريد النيل من بحث سريع فليتقدم ويعلق على قناته. لا تكونوا مثل النسوة وتعلقون في القنوات الأخرى. يا العراية. التعقيب هو للأخ عبد الهادي ميلاد. أقوم بالتعليق على قناتك ولا تظهر تعليقاتي. أصلح الأمر أو وضحه. إخواني نخبة التخاطر، هذا الفيديو لإكساب السيخ طاقة، وبهذه الطريقة تستطيع أن تعطي للسيخ طاقة متحكم فيها ومتوازنة ودقيقة. أهم شيء هو أن تستعمل مغناطيس الطابعة كبداية. مغناطيس الطابعة هذا تحدثنا عنه كثيرا مرارا وتكرارا في جهاز الفيو متعدد الطاقات. أردنا أن نختصر لكم ذلك الجهاز في هذا الجهاز، ولكن توجد ملاحظة، تابع الفيديو حتى تفهمها. السلك المستعمل في هذا الفيديو وفي هذه الوشعة هو سلك المحركات الصغيرة، قطره دقيق جدا، أقرب إلى شعرة الرأس، 0.01 ملم. تقوم باقتطاع قطعة مغناطيس طولها 4 سنتيمتر، وتقوم بثقبها في الوسط بحيث يكون قطر الثقب هو 4 ملم. ثم تقوم بلف 80 لفة على هذه القطعة، تكون اللفة بجانب الأخرى بشكل متوازن كما ترى، وتترك طرفي الوشيعة طويلين. وهذا السلك طبعا معزول، لا يكون غير معزول، هذا السلك معزول بطبقة سيراميكية معروفة. بعد هذا اللف الذي هو 80 لفة، وترك حوالي 10 سنتيمتر في طرفي الوشيع وتثبيتها على المغناطيس، تقوم بإحضار مكثف سيراميكي. المكثف السيراميكي هذا يكون بقيمة مكتوب عليه 104 كما هو واضح في الفيديو. هذه الأنواع من المكثفات متواجدة بكثرة في التلفاز القديم، وتقريبا كل الأجهزة المستعملة الغير ذكية ليست سمارت قديمة نوعا ما تجدها بكثرة. تجد هذا النوع من المكثفات تربطه في طرفي الوشعة، سواء بالتلحيم أو بنزع العازل ولفه على طرفي المكثف كما ترى، وتترك كذلك طول معين للوشيعة يبقى واضح. هنا نكون قد أتممنا الوشيعة وثبتنا عليها المكثف المطلوب. طبعا تقوم بتغليفها بلاصق حتى تبقى هذه الوشيعة ثابتة، وتستطيع حملها في جيبك حتى لا تنفك عن بعضها البعض. بكل بساطة تحصلت بهذه الطريقة عن أصغر وأسرع وأدق دارة تسمى دارة الرنين المغناطيسي. تحملها في جيبك وتذهب إلى الميدان سريعة الصنع. عندما تصل إلى الميدان طبعا تحمل معها بطارية 9 فولت تقوم بشحن هذه الدارة حوالي 5 دقائق، ثم تنزع البطارية عن الدارة وتثبتها على أي سيخ تريد البحث به. حاول أن تضع هذه الوشيعة أو الدارة هذه وسط السيخ.
لا يهم أبعاده ولا يهم معدنه. بهذه الطريقة تكون قد حولت السيخ المجرد أو أي سيخ بدون كهرباء إلى جهاز قابل للإرسال والاستقبال، مثل ما يقع مع الأجهزة التي لها دارة ترددية. الإشكال الذي يقع فيه صناع الأجهزة وتطويرها هو ضبط التردد الذي يوصلك إلى المادة المبحوث عنها. في كل مرة نقدم لكم هذه الأفكار التي تعوض الدقة في ضبط القيمة الحقيقية للتردد، بحيث أنك تستعمل التطعيم على الأشعة تكسبها التردد من خلال هذا التطعيم. ولكن توجد ملاحظة دقيقة جدا، بحيث أنك عندما تصل إلى الميدان وتشحن الوشعة وتنزع البطارية ثم تقوم بالتطعيم لمدة 20 دقيقة وأنت تارك السيخ بهذا الشكل. اختر جيدا المادة التي تريد التطعيم بها والبحث عنها، بحيث أنها تكون صافية 100%، ليس كالخاتم الذي تراه هذا متواجد عندي في هذه اللحظة، يوجد به قطعة عقيق. لاحظ النحاس، نحاس أحمر صافي، كذلك الألمنيوم. يجب أن تبحث عن قطعة تكون صافية المعدن 100%، تطعم بها حتى تحصل على مادة حقيقية. ولكن بهذه الطريقة التي سمعتها سيأخذك إلى المادة وفي دقائق معدودات. يوجد لهذا الجهاز سلبية، أنه أقل بعدا من جهاز الفيو أفقيا، بحيث هذا يبحث إلا 15 متر فقط، أي البحث طول البحث، وعمقه لا يتعدى 1.5 متر، أي أنه للتأكيد بعد العمل بطريقة أخرى. هذه هي الطريقة الوحيدة التي تكسب السيخ طاقة ترددية فيها إرسال واستقبال، ولا يكذب عليك أي شخص كان. قريبا بإذن الله سنقتني راسم الإشارة من النوع الرفيع، وسنكشف كل ترهات أصحاب القنوات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.